السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحيحتكم لاباس. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في القناة ديالي يوميات بفاشي هدى. اليوم ان شاء الله الجمعه، غادي دوزو معنا ان شاء الله هاد النهير هذا كيف ما داز، وغادي نديكم ان شاء الله معايا لواحد البلاصة زويونه باش نتوما تساراو معنا. المهم كما كتشوفوا دابا يلاه فقنا، كنوجدوا هكا الفطور باش غادي نفطر انا وامينه، وديك الساعات من بعد ان شاء الله غادي نقاد شي حوايج هكا عندي وغادي نجمعوا الدار. ومهم راكم عارفين، بالنسبة للبنات اللي ما عندهمش انستغرام ديالي فهو هذا بوفي شي هدى، هذا هو اللي كنخدم فيه، هذا هو le compte اللي عندي. وبالنسبة للبنات اللي بغاو يدخلوا مرحبا بكم، دخلوا عندي الانستغرام الا بغيتو تسولوا على شي حاجة. d'ailleurs نيت راني دايرة واحد la promotion اللي زوينة بزاف بالنسبة للناس اللي هكا بنات اللي بغاو هكا يديروا des buffets de naissance هكا في ديورهم، puisque دابا les cliniques زعما حابسين، ما يقدروش زعما يحطوا فيهم هكا les buffets، donc اغلبية الناس اللي كيخدموا ليهم كيديروا في ديورهم. المهم راني دايرة واحد la promotion زوينة بزاف، غير دخلوا عندي الانستغرام ولا فيسبوك راه غتلقاوها. دايرة buffet pour 30 personnes ب 2300 درهم au lieu de 2800 درهم. vraiment l'offre راه فيها تبارك الله داكشي زوين وغادي ينفعكم. المهم دخلوا عندي soit الواتساب، انستغرام، فيسبوك، اللي بغيتو راه غادي نجاوبكم انا ان شاء الله تماك. وهكا اللي بغى réserver مرحبا والف مرحبا. وبالنسبة la promotion راه غتبقى valable ان شاء الله حتى راس العام، يعني تقدروا ت profiter و من دابا حتى راس العام. والناس اللي غادي يولدوا من بعد راس العام ان شاء الله يقدروا غير ي réserver و ويخليو مثلا la période ديالهم من بعد ويستافدوا من la promotion، ماشي مشكل. المهم هنايا كما كتشوفوا راني المهم انا جمعت الدار قاديتها بلا ما نشارك معكم داكشي ما كاينلاش. جيت هنايا غادي ندير البخور، هاد الفقرة ديال البخور مهمة عندي وكنديرها الصراحة بزاف بزاف في الدار، كتعجبني البخور. واحسن بخور عندي انا هو العود، ما كندير حتى شي حاجة اخرى من غيره حيت هو اللي كيعجبني الصراحة. كيجيني كيخلي واحد الريحة ديال النقاوه هكا في الدار، واحد الريحة ما عرفتش زوينة وهادئه هكا في الدار، و surtout مع اليوم الجمعة زعما داكشي زوين بصراحة. المهم كنتمنى تكون وصلتكم الريحة وصلتكم الفكرة اللي بغيت تقول لكم على البخور. وبالنسبة اللي غيسولني على هاد المبخره انا خديتها من عند مهدي، غنخلي لكم عاوتاني numéro التليفون ديالو، دخلوا عنده و commandé وها راه كيدير des prix زوينين. صافي هنايا جيت لهذا، جيت لونفا بليس وعجبني بزاف هاد la décoration اللي دايرين هنايا، هكا دايرين داكشي ديال نويل وبداو كيديروا هكا الورد وداكشي، وراكم عارفين يعني كنحماق على هادشي ديال la décoration والورد اي حاجة بحال هكا زوينة. داكشي علاش صورت لكم حتى نتوما. المهم تسقيو عويناتكم وصافي. حتى نتوما الا بغيتو تمشيو لانفا بليس دورو وتجيبوا دويره وتشوفوا هكا هادشي اللي دايرين. صراحة اونفا بليس كتعجبني بزاف على مروكو مول، واخا هي زعما مروكو مول كبير وفيه les magasins بزاف وداكشي، ولكن مشكل واحد اللي عندي معاه هو كيجيني زعما مخنوق، ما فيهش l'aération. par contre اونفا بليس مهويه، يعني ما كتحسيش بهداك راسك كيضرك بزاف وكيتزير عليك، كدوري على خاطرك. المهم هاد la décoration اللي دايرين حمقاتني. بغض النظر على نويل كنحتفلوا ما كنحتفلوش، حنا راه ما كنحتفلوش، juste la décoration كيفاش حاطين داكشي و présenter ينو راه زوين بزاف. وهادشي علاش زعما قلت نشاركو معاكم، هادي entre parenthèses وصافي. وهنايا لقيت هاد les décorations غزالين حاطاهم واحد البنت عندها واحد la page زوينة سميتها زيما اتولي. كيبيعوا هادشي ديال les porte-clés وهادشي ديال les décorations، صراحة زويون. الا بغيتو شي حاجة contactيوهم في انستغرام. صافي، هنا une fois جيت نيشان مشيت la cuisine، كنت جبت معايا هكا التقديه باش نوجد هكا كسيكسو، لحقاش بالنهار ما درناهش، كنت غير انا وامينه. حتى العشية هكا عاد درناه، تجمعنا انا وراجلي وخويا وداكشي وصافي. كسكسو راه ما صورت لكم حتى شي حاجه، لان تبارك الله كلشي كيعرف يدير كسكسو. وهذا هو النهار ديالنا، نتمنى يعجبكم. الى عجبكم كيف العادة خليو لي commentaire و like، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.